كابتا زبصحنا يا لك عبزياينا بصحنا كاباينا خنقصل كمتي نسو نصح زخونه رؤسو نرؤسو ينصح الله تبليا ኣብቲ ዝሓለፈ ግዜ ጥቕስ ኣቢለልኩም ኣለኹ ብእምነት ምስ ፀደቕና ብድሕሪኡ ኣብ ዝህሉ ጉዕዞ ክርስቲያናት እቶም ወንጌላውያን ብፍላይ ከዓ እቶም ካልቪናውያንን እቶም ኣርመናውያንን ኣብ ክልተ ተመቂሎም ኣለዉ ካብቶም ኣርመናውያን ብፍላይ ከዓ እቶም ምንቅስቃስ ቅድስና ዝበሃሉ ወይ ከዓ holiness movement ዝበሃሉ ሓደ ኣማኒ ገጽ ኣምላኽ እናደለየ ከሎ ብቕጽበት ኣብ ተመክሮ ምቕዳስ ይኣቱ እሞ እገለ ሽዑ ቅዱስ እዩ እገለ ከዓ ቅዱስ ኣይኮነን ዝበሃል ርድኢት ኣለዎም እቶም ቅዱሳን ዝኾኑ ከዓ ኣብ ፍጻሜ በፂሐ ወይ ከዓ ኣብ ፐርፌክሽን በፂሐ ኣብ ምባል እውን ይኸዱ እዮም እቶም ካልቪናውያን ፍልይ ዝበለ ኣረኣያ እዩ ዘለዎም ስለዚ እዚ ሕጂ ንሪኦ ዘለና መጽሓፍ ቅዱሳዊ ሓሳቡ ሒዝና ኢና ክንከይድ ግን ዝያዳ ምስቶም ናይ ካልቪናውያን ዝብል ሓሳብ ዝለግብ ምዃኑ ክሕብረኩም ፈቱ ቀሰይ እንዳበልና እናረኣናዮ ክንከይድ ኢና ናይቶም ኣርመናውያን ብፍላይ ከዓ ምንቅስቃስ ቅድስና ዝበሃሉ ካብዚ ዝፍለ ኣምር ቅድስና እዮም ዝምህሩ ከምዚ ኣብዚ ንርእሱ የንጽሕ ኣሎ ዝብል ብቐጻሊ ማዕባሊ ፕሮግሬሲቭ ዘይኮነ ኣብ ሓደ ንቁጣ ግዜ ከም ተቀደሰ ገረም እዮም ዝወስድዎ ስለዚ ተኸታተልዎ ኢኹም ኣቕልብሉ ኢኹም እቲ የንጽህ ኣሎ ተተርጊሙ ዘሎ ቃል ሳልሳይ ኣካል ንጽል ቁጽሪ ህልው እዋን ገቢራዊ ዓምድ ኣመልካተ አንቀጽ እቲ ሃግኒዝኦ ዝበሃል ግሲ እዩ እዚ ግሲ እዚ ድማ ወትሩ ነቲ ካብ ምርካስ ምንጻሕ ወይ ካብ ምርሳሕ ምንጻሕ ዘስምዕ ትርጉም ሓዚሉ ዝወፍር ግሲ እዩ እዚ ግሲ እዚ ኣብ ሓድሽ ኪዳን 7 ግዜ ጥራይ እዩ ወፊሩ ዘሎ ነቕልበሉ ኣብዚ ሕጂ ዘለናዮ ኣብ ወንጌል ኣብ ቀዳማይ መልእኽቲ ዮሃንስ ምዕራፍ 3 ቁጽሪ 3 ኣሎ ኣብ ወንጌል ዮሃንስ ምዕራፍ 11 ቁጽሪ 55 ኣሎ ኣብ ግብረ ሐዋርያት 21 ቁጽሪ 24 ቁጽሪ 26 ኣሎ ኣብ ምዕራፍ 24 ከዓ ቁጽሪ 18 ኣሎ ኣብ ያዕቆብ ምዕራፍ 4 ቁጽሪ 8 ኣሎ ኣብ ቀዳማይ ጴጥሮስ ምዕራፍ 1 ቁጽሪ 22 23 ከዓ ኣሎ እቶም ንቡሉይ ኪዳን ካብ ዕብራይስጢ ንግሪክ ዝመለስዎ ሰብዓ ተርጎምቲ ድማ ንምንጻሕ ህዝብን ካህናትን ክገልጹ ተጠቂሞምሉ ኣለዉ ኣብ ዘጸአት 19 ቁጽሪ 11 ኢያሱ 3 ቁጽሪ 5 ኣብ ቀዳማይ ሳሙኤል ምዕራፍ 16 ቁጽሪ 5 ቀዳማይ ዜና ምዕራፍ 15 ቁጽሪ 12 ኣውፊሮምዎ ኣለዉ እቲ ናዝራዊ ክኸውን ዝማባጻዕ ካብ ዘርክስ መስተ ርእሱ ክፈሊ ዝገብሮ ምጽራይ ክገልጹ ድማ ተጠቂሞምሉ ኣለዉ ኣብ ዘህልቁ ምዕራፍ 6 ቁጽሪ 2 ክሳዕ 6 ዘሎ ኣብ ሓድሽ ኪዳን ከዓ ንምንጻሕ ሃይማኖታዊ ስርዓት ክገልጽ ካብቶም ቅድም ተሓቢሮም ዘለዉ 7 ኣብ 4 ወፊሩ ረኺብና ኣለና ምንጻሕ ሃይማኖታዊ ስርዓት ኣብ ግብረ ሐዋርያት ዘለውን ኣብ ወንጌል ዮሃንስ ዘሎን ንምጽራይን ምንጻህን ሞራላውን መንፈሳውን ቅድስና ክገልጽ ድማ ኣብ ሓድሽ ኪዳን ካብቶም ቅድም ተሓቢሮም ዘለዉ ኣብ 3 ወፊሩ ኣሎ እቲ ናይ ያዕቆብ ክንሪኦ ንኽእል ኢና እቲ ናይ ጴጥሮስ ክንሪኦ ንኽእል ኢና ነቲ ሓሳብ ምእንቲ ክሕግዘና ናብዚ ቅድሚ ምቕጻልና ኣብ ያዕቆብ ምዕራፍ 4 ኣብ ቁጽሪ 8 ከምዚ ኢሉ እንሆ
نأملخ قربو نسون قربكم يو أتم حتى أن أعداوكم أسريو أتم سب كل تلبون لبهم أنصه إلو أتا أنصه تترجم زلا قال نسايا لذي أبو لاتنا أبا بيتروس كأب قدام بيتروس معرف أبتيا قبضلنا أمنتي تزاريبو ومزلو أغلبو ليهم نأمنتيو لبهم أنصه عزيزو ومزلو أبا قدام بيتروس معرف حدا قصر إسران كلتن إسران سلسن كا بهياون زلالم بزنبرن قال أملاخ كاب زيت أف زري إمبر كاب تفا زري أيكونكم كم بحدش تولدكم نحقنا تعززكم و جبزنا نزي بالله فقرا حوات ننفسكم أسريو بنصه لبين حد حدكم بحق تفاقروا إلو أبزي أسريو تترجم زلا نفسكم أسريو نفتي حسابون أو أنا هيك قيدني أب قصر عصرت شمنته كم بحد أب قصر أسران أو تبعلو قصر كم بحدش تولدكم يخم يلونا الله نتهم كم بحدش تولدوا نفسكم نحق إن تعززكم أسريو يلونا الله بزعبا قدسنا آمنتي موها زحجن الزارب والله زلنا عينت معلتاون أخايداون عينت قدسنا الزارب زلنا النرؤسو تترجم زلو هي أوتون زبال قال دما حتي صعداي سالساي أكل نصل قصري تبعتاي صوتا أنصبراقي كندسمتي هي أوتون نبعلو نجزا رؤسو خطرقوم زخيل قاليو تقال بعلو ويبعلو نبعلو ويبعلو نجزا رؤسو ويكا بعلو نعندار رؤسو زسمع ترقوم زب أنصبراقي ويرفلكسيف بروناون إيوم زغال زي أب حدش كدان أزي بزح جزي وفيرو زلو قاليو كابتي أوتوس زبل جندي كندسم زمت خاي هوريا وهنس دما إتي إذا تصفى إزي أب كريستوس زلاتو أماني بقد سالي نجزا رأسو ينصه الله إزبل زلو يسوس كريستوس كما تسيو زبل أفتزحل فقدام زرعنا يو مستقل صي خم تازل واخن ريينا منو خم نمثل نفلت اللونا زبل إذا تصفى زيا أب كريستوس زلاتو أماني بقد سالن جزا رأسو ينصه الله إلنا الله أتي ينصه الله تترجم زل قصي بملك سالساي أكل نصل قصري وفي رمهلاو أتنجزا رأسو زنصه إتي إذا تصفى إزيا أب كريستوس زلات أمان مخانو إتسواسو ينقرالو إتقسي بملك هلو أوان وفي رمهلاو دما كل ساعة بغد ساليس أنيعون نقزا رأسو ينصه مخانو تسواسو ينقرالو نقلب الله ملك هلو أوان يزلو أبزا مدرزي أخسا زلونا معالتاوي كل ساعة بزي مقرات بزي مبتاخ بقد ساليس أنيعنا نقبرو قبر خمس خونة إزنقرنا زلو اتقصي بملك القبيرة وعمد وفي رمهلاو غا اتي ذات اصفى ازيا أبا كريستوس زلاتو أماني أنكيلون نتيفو قبري من سهنا قبره نجزا رسي نصه مخانو اتسواسو ينقر الله حجي أقلبوا ليهم أبتي كم بحدش مولاد زا أمسله دحرايون كنريينا قصبتاو قدسنان معبال قدسنان يلنا خنفلالينا أبت قصبتاو قدسنا زمسله عينت تقدسهم قبلنا خل بملك تقبر أو عمد إذ نقرنا نتقبر مقدس أبانا زقبرو كاليو أبت بقدسنا من بار معبال قدسنا جن نحنا قبر خمن قبر إذ نقرنا زي أتي سينرجي إنانري مالت قبرنا كلتينا أملاخ زقبرو قبرون الله أبت مقدسنا أبزاي نقرنا الله أبت إجام سبات رايات كيروز الله أملاخ زقبرو قبر الله نحنا نقبرو قبر خاء كم زلو إذ نقرنا زلو اتقصي بملك عملكات عنكس وفي رمهلاون اتزات اسفازيا أب كريستوس زلاتو آماني كل ساعة
نجزار ينصه مخانو نحواريا يوحنس جهود كوينو زرعيو زنبرخون حقي مخانو تسواسو ينقر الله سلازي نحدث ذات تسفازي أب كريستوس كم زلاتو مالت التسفا خلاي مسات يسوس كريستوس أبو كم زلو خابت حدا زريئي مخنيات مجدي نجزار ينصه مخاني لك مستي أب معرف حدا معرف كلته قصر عسران شمنتن عسران تشعتن زرخبنا كم تنسون صادق زخونه تخابز تولد زبل قبر صدق يقبر ايو زبلنا حدا عينة حساب إذ نقرنا زلو نقلب له إنا كم تي تترجم زلو كاتوس زبهالك قال نقسي وين مولا حساب أقول يخجل زوافر توسخ قسي تنسو إلى والله أكينوس زبهالك قاليو حتى سماياي نتصل قصري تبعتاي صوتا عملكاتي ويكا عملكاتاي وي demonstrative pronoun يو إذا غندس مزدما أبزبوتا إذون نكريستوس كملكت وين كريستوس وكيلو إيوا في رزل سلاز كم تنسو قبل خلو كم تكريستوس إذا بلا نازلو نصه تترجم لنا حجي أغلب اليوم زي كتاتلو ودلي أجنس يتأبزي مبزحته يجزي حجنس يتأبز الله مبزحته يجزي تقدس إلنا نرغبه حاجيوس زبالي أبزقنا حجنس إزالله كتقلب له إدلي ترجم تفرفل اللي الله زي قصليو تحجنس زبال قصل زي نصه صوري قدس زسمع ترجم زب قصل ايو بزما زارو عزن نز ترجم زحزيلون دما اب حدش كيدان شمنت غزي وفيرو الله اتم تقصتا ابو امبيريوم الله قرب كندسوسم اينا نزم وفيرو لم زل تقصتات زياتهم كن جنزبهم كلنا خا اتقصل انت لاين مورالو نصهنا حسابات لبن تغبارن دمانبر نابس خابسغاوي تراخبوت زمص رخصت مرحق زخونه نصهنا طراي التحاصره ترغم ايهبن ايو حواريا يوحنس ننصهنا كريستوس ابزي خغلص تتقيم الله حواريا باولس ننصهنا منفساوي دنجلنا كجلس أبكالاي كرنتوس معرف عصرته حده قصر خلته تتقيم له الله يعقوب دما ننسهنا اتخاب سماي زخونه طبب كجلس تتقيم له يعقوب معرف ثلاثه قصر عصرته شبعته اتي بنسهنا زترغم هاغنوس زبحال مزارع توسخ قصد محواريا باولس بنصه حسابات لبي مصباح ونجيل كجلس تتقيم الله أفيليبي معرف حدا قصر عصرته شبعته أتمنصح تترجمو ويكا أزترجم أبزخن ريال صنحنا قدم زرعنا يو هاجني زين زبهال مزارع قصة كمتي ترجم اتما سبعة نمنصح بمسواتا وسرعات كجلسن كم خا ننسهنا لبن نفسن كجلسن وفير اللي قدم زرعنا يقصيو اتي نسهنا زترجم هاجنوتس زبهال مزارع اسم دما اب حدش كدان حدا غزي وفيرو الله كلاي قرنتوس معراف شدشته قصري شدشته مبار ازي نصه تترجم زله هاجنوس زبهال مزارع قصل اذن اتي نسهنا تترجمو زله هاجنوتس زبهال مزارع اسمن أبزم تحبيرهم زلوا أب حدش كدان وفيرهم لهم زلوا تقصتات كلاتهم نمورالاون منفساون نسهنا خجل صيام وفيرهم زلوا اتنصه تترجم زلوا هاجنوس زبهال عينة قصل زي نمورالاون منفساون نسهنا خجل صي وفير زلوا نمورالاون منفساون نسهنا كريستوس كجلس وفير صلى زلوا دما نزل على درجة مورالاون منفساون نسهنا خجلس
يوفير زلو أبروسي إجنا إزي نصهنا تترجمو زل هاجنوس زبهال عينة كتسل إزي كافت قدس زترجم هاجيوس زبهال عينة كتسل زتفلي بمخانو تخول مفتانن مركاسن نزلو وخجلس وفيرو زلو اتا هاجنوس تبل تخولو فتن نخركس نخودق تخولو نزلو ونصهنا يسجلس زلو مخنياتو اتهاجيوس زبهال كتسل فتصم قدس كسمع كلا اتهاجنوس زبهال كتسل جنا زلع على درجة مورالاون منفساون نصهنا إذا سمع سلازي اتنصه تترجمو زلو هاجنوس زبهال مزارع كتسل نقدسنا اغزيابير ابو خجلس كوفر قبو ايقونن مخنياتو اغزيابير تفتاني كونن زي تفتاني زي حطائي كحط زي كالو بحطياتون فصيمو زي فتن زسمع حساب يو زهبنا تي حدش كدان كنغرنا كله ابي يعقوب او صي خنبب يعقوب معرف حدا كم زبل حساب نركبينا يعقوب معرف حدا قصري عصرتو كلته تفتينو مسوصه نتي اغزيابيهر نتوم زفقرو وزتصفوم اخليل هيوت كقبل ايمو كتب فتنات صنع سبعي بصي قصري عصرتو سلسته املاخسي باكوي اي فتنن اتا اي فتنن تترجما زلا اي فتنن ون كترجم تخليا زي تفتاني ايو بحريوسي حطيات السحبه حطيات زمارخو ويكا ابوس نزخونه يخون ددحر الرخصه كم نزغل زخونه يخون نجر يلبون سلازي تفتاني ايكونن تفتاني سلازي يكونه زلا على درجه نصهنا بزغلص هاغنوس كغلص ايخلن ايو املاح بتقدس بتبافصم قدسنا خجلت زخل هاجيوس زبحال قالكنا تغليص له بحدش كيدان እግዚአብሔር በተقدس ዝትርጎም ሃጊዮስ ዝባሃል ቅጽል ይዝግለጽ ኢየሱስ ክርስቶስ ግና ሃጊዮስ ዝባሃል ዓይነት ቅጽልን በቲ ሃግኖስ ዝባሃል ዓይነት ቅጽልን ክግለጽ ይከኣል እዩ ሕጂ ኣብዚኣ أرحقنا خنيوتي أرستنا خيكدنا اتم كل التبهر كريستوس كل بحري تو نيتشر 1% زبل نحزو إنا يسوس كريستوس أملاخ تراي نيرو انت زخون بزي هاغنوس أي متقلسان نبري اتي هاغنوس زبل كسل مقلاصو جنا ببزح فتنات تفتينو كنسو اب حطيات كم زي ودغه اب حطيات بزي مودغو خاب بتزلع على درجه نصهنا نخل فتنات زحلفه زلع على درجه نصهنا خجلص بزخل عينت قصل تغليص خمزلو نقلبلو انا حواريا يوحنس دمانزي هاغنوس زبحال قصل زي يسوع كريستوس سغا مسلبسه بتسبعاوي بحريو ويكا human nature بكل عينات فتنات تفتين خنصص بحنتون كي ودقه بمورالاون منفساون نصهنا او فصم كوينو خمترخبه خجلصيو تتقيملو زلو مسو اتحيزو خا نوخ نمسلسي كم ترومي معرف شمن تقصر 20 شعتن زلو اتدرجاوي مسفر نصهنا امنتي نسو اتنصهنا كريستوس مخانو خفلطيم تتقيم اللزلو سلازي كمتي نسو نسو زخونه إلونا الله تا زخونه تترجم زلا استن تبلك عليا
ሳልሳይ ኣካል ንጽል ቁጽሪ ህልው እዋን ኣመልካቲ አንቀጽ እቲ ኤሚ ስለዚ ዝኾነ ካብ ዝትርጎም እዩ ታቃል ንቃል ትርጉማ ማለት እዩ ስለዚ ሐዋርያ ዮሐንስ ቅድም ከምቲ ንሱ ንጽህ ዝኾነ ዝብል መስፈርን መመዛዘንን ንጽህና መምዘንን ንጽህና አመንቲ ጌርካ ዝውሰድ ንጽህና ኢየሱስ ክርስቶስ ምዃኑ ነጊሩ ከም ዘሎ ነቕልበሉ መስፈሪ ንጽህና ምስሃበ ድማ እቲ ተስፋ ምጽአትን ንክርስቶስ ምምሳልን ኣብ ክርስቶስ ዘለዎ ኣማኒ ንርእሱ የንጽህ ኣሎ ኢልና እቲ የንጽህ ኣሎ ተተርጊሙ ዘሎ ሃግኒ ዘይ ዝበሃል ግስ በመልክዕ ሳልሳይ ኣካል ንጽል ቁጽሪ ወፊሩ ንጽል ቁጽሪ ህልው እዋን ገቢራዊ ዓምድ ኣመልካት አንቀጽ ወፊሩ ምህላው ድማ ቅድም ተሓቢሩ ኣሎ ትግሲ መልክዕ ህልው እዋን ወፊሩ ምህላው ድማ ቀጻልን ማዕባልን መዓልታውን ዓይነት ሞራላውን መንፈሳውን ንጽህና ይዝሕብር ዘሎ እቲ ዘላቶ ተተርጊሙ ዘሎ ሄ ኤኮኦን ዝበሃል ግሳዊ ቅጽል ከዓ ብመልክዕ እቲ ሕቲ ሰማያዮት ንጽል ቁጽሪ ተባዕታይ ጾታ ህልው እዋን ገቢራዊ ዓምድ ይወፊሩ ዘሎ ቅድም ዝረአናዮ ማለት እዩ ኣብ ዝሓለፈ ሰሙን ዝረአናዮ እዚ ክልቲኦም ብመልክዕ ህልው እዋን ወፊሮም ምህላዎም ድማ እቲ ተስፋ ምህላውን እቲ ንገዛእ ርእሱ የንጽህ ምህላውን ክልቲኦም ብሓንሳእ ወይ ብኣድራጋ ማለት ሳይመልተኒየስሊ ኦር ኮንከረንትሊ ምዃኖም ዝግበሩ እቲ ሕጊ ሰዋሱ ግሳዊ ቅጽል የፍልጥ ኣሎ ማለት እታ ተስፋ ኣላ እንተደኣ ኮይናስ ምስኣ ብሓንሳእ ብኣድራጋ ንገዛእ ርእስኻ ምንጽህ ከዓ ኣሎ ግልብጥ ኣቢልና እንተዳርኢናዮ ከዓ ብቐጻልን ብማዕባልን ንገዛእ ርእስኻ ምንጽህ ዘየሎ እንተደኣ ኮይኑ እቲ ዝእምቶ ነገር እንታይ እዩ እታ ተስፋ እውን ህያው ኮይና ኣብቲ ሰብ የላን ክልቲኦም ብመልክዕ ገቢራዊ ዓምድ ወፊሩ ምህላው ኣብዚ ኣይተሓዝሉ ኢኹም ምክንያቱ እታ ቀዳመይቲ ሓጋዝ ዝግስ ስለ ዝኾነ እቲ ቮይስ የብላን ዓምድ የብላን ወፊሩ ምህላው እቲ ተስፋ ምጽአት ንክርስቶስ ምምሳልን ኣብ ክርስቶስ ምህላውን እቲ ብቐጻሊ ምንጻህን አንቂልካን ነጢፍካ ግብርና ገበርካ ምዃኖም ዝኾኑ እቲ ሰዋሱ ይነግር ኣሎ እምበኣር እቲ ሐዋርያ ዮሐንስ ዝገልጾ ዘሎ ዓይነት ንጽህና እቲ ቀጻልን ማዕባልን ዓባይን ዓይነት ቅዱስና ኣመንቲ እዩ እቲ ኣብ ሓድሽ ኪዳን እንረኽቦ ቅዱስና ወይ ንጽህና ኣመንቲ ሰለስተ ዓይነት ደረጃታት ኣለዎ ንዓታቶም ድማ መርኣይ እቲ ሐዋርያ ዮሐንስ ዝብሎ ዘለኹ ኾነና ኣሕፂርና ክንድህስሶም ኢና ስለዚ ኣብዚ ኣይና ቁርብ ካብቲ ርእስትና ውፅእ ኢልና ክንርኢ ኢና ኢለ ደጋጊመ ክነግረኩም ዝጸናሕኹ ቀዳማይ ቅጽበታዊ ቅድስና ወይ ከዓ ኢንስታንትኒየስ ሳንክቲፊኬሽን ተባሂሉ ይጽዋዕ እቲ ቀዳማይ ኣብ ሓድሽ ኪዳን እንረኽቦ ኣምር ቅድስና ቅጽበታዊ ቅድስና ወይ ኢንስታንትኒየስ ሳንክቲፊኬሽን ተባሂሉ ይጽዋዕ እዚ ቅጽበታዊ ቅድስና እዚ ድማ በቲ ውዱእ መስዋዕታዊ ሞት በጃነት ኢየሱስ ክርስቶስን በትንኡ ኣብ ተግባር ዝትርጉሞ ቀዳሲ ስራሕ መንፈስ ቅዱስን ኣብ ግዜ ምድሓን ውልቀ ሰብ ኣማኒ ዝፍጸም ደረጃ ቅድስና እዩ እቲ ጸሓፋይ መልእኽቲ ዕብራውያን ኢየሱስ ክርስቶስ በቲ ሓንሳእ ንሓዋሩ ዝኣክል እተሰውኦ መስዋዕታዊ ሞት በጃነቱ በቲ ቅጽበታዊ ቅድስና ቀዲሱና ምዃኑ ደጋጊሙ ነጊሩ ኣሎ ዕብራውያን 2 ቁጥሪ 11 ዕብራውያን 9
قصر عسرته وثلاثة إبراويان عسرته أب قصر عسرته قصر عسرته وأربعة قصر عسران تشعتن كوموخا أب إبراويان معرف عسرته وثلاثة قصر عسرته كلته مالت نتغصبتاوي قدسنا نخن قدس زغلنا بايتا يسوس كريستوس أم مسكل تسقيلو موت بجانت بماتيو أنصفلنا نزغون حق زي أبتي عصراي معرف مالت أب إبراويان كم زجر قليس ونه قصري عصرته بتفقد بزفقد زي بتحنسى أنا حوارو زأكل التسوء مسوات سقا يسوس كريستوس تقدسنا اللونا هيجياس مونوي اسمن تقدسنا اللونا ارست اوان ايو اب حد النقطة جيزيز جبر مقدس إذ نقرنا زلو بين كم تقدسنا بزفقات بتحنسى أنا حوار زأكل التسوء مسواتي سقا يسوس كريستوس يلو قليس والله اب قطر 14 خومة مساسة حساب الله اب إفسون معرف حمشته قصر عسران حمشتن عسران شوب أقصى عسران شوب عتن زلخا بزعبا مقدسة تام حبر كزارب كله هوريا باولوس أبو حد عينة حساب قليسو الله أتتقدسنا تترجمو زلو هيجي ياس منوي زبهالك الحتي سماياي بزح قصري تبعتاي صوتا حيل قوبا آوي ليالهم إرستواني لكم يرم نالباش تحيل قوبا تبلا أمبير يالله رأي واهم أبتسواسي ترقوميو periphrastic زبهال أبتسواسو زوتوريو أبتنا إنجليش سواسو تدار إخم بخونكم حيل قوبا بحيل قوبا بحال أبتقرنيا سمي إخم تخوني لحسب مالتي حيل قوبا آوي عينت فوتس ويكا أكوتو perfect tendency تقبر أو عمد إيوسانا يوتقساو قصل إتي هاقيازو زبهال قسين إذا قسزي مقدس مصراي منصح وي مفلاي موهاب موفاي زي سمعت ترقم زب قسين بمسرة دحيرو زمت قس خوينو كسا حجي أم مصحف قدسن أب كريستيانات صحافت زي صحاف وم صحفات تراي يترخيب زلو زقال زي إذ قسي زي أب حدش كده أنجنا نزتفلا لي أمرات مقدس كجلس إسران تشعتن جزء وفيرو قصير اللغو إذا صحافة ملخت إبراويان دما أبزام الأخت زي أشدشت جزء وفيرو والله تم تقصتات أب أمبيري مالخو قدم استقصكوهم يمساتم يم أتي اللونا تترجم زل اسمن زبهال قال دما قدامي أكل بزح قصري هلو وان عملكاتي عنكس أتي أيمي زبهال قسيو تلزي أتي تقدسنا اللونا تترجمو زلو هيجي يسموني اسمن زبهال حرق حلقو بقاوي فتصم كتو تقبرو عملكاتي خوينو إنان رخبو زلنا مالتيو رايو periphrastic perfect passive indicative إيو مالت مستقسي أتاحزنا خنريو خلنا أتي هاجيا زو زبهال مخانو نغلبلهم اتقساو غصل بملكع فتصم كتوت اوان وفيرو مهلاو اتقبر مقداس قدم قبري اتخند قصي اتمولا حساب كم التقبريت سواسي نقرالو أبرزي دما اتقبر مقداس حنسا أبحد حلف نقطة جزيه مستقبره وصيتو بقصالو قيمون صنيعون ينبر مهلاو تسواسي نقرالو اتقساو غصل بملكع تقبر آوي عمد مالت passive voice وفيرو مهلاو خا نتقبر مقداس أبتم إبراويانن أبتصحفن زقبر خلق أكال مخانو اتسواسي نقرالو كل جزيه بملكع بزعبا اتي قصبتا وقدسنا ويكا انستانتنيوس قدسنا يزارب انتهاليو امتم بزعباتهم سبات يزارب ترى اهلي بملكع تقبر او عمد يزوفر تقدسنا إزبل
ኣምላኽ ዝገበሮ ምዃኑ እንተዳ ይዛረባሉ ይኮይኑ ግን ብመልክዕ ገቢራዊ ዓምዲ ዝወፍር ቀዲሱና ዝብል ብዛዕባ እቲ ማዕባል ቅድስና ድሕራይ ክንሪኦ ኢና እንተዳ ኮይኑ ግን ርእሱ የንጽህ ኣሎ ኢሉ ብመልክዕ ገቢራዊ ዓምዲ ሓላፍነት የሰክመና እዩ ነቕልበሉ ነቲ ግብሪ ምቅዳስ ኢየሱስ በተይ ሓንሳእ ንሓዋሩ ዝኣክል መስዋዕታዊ ሞት በጃነቱ ከም ዝፈጸመ ድማ እዩ ኣዝዩ ዘግህዶ ዘሎ እቲ መለኮታዊ ፍቃድ ኣምላኽ በቲ ኣብ ኪዳን ሙሴ ዝቐርብ ዝነበረ መስዋዕታት እንስሳ ኣይተፈጸመን እቲ ድልየት ኣምላኽ ድልየቱ ተማሊኡሉ ኣይተፈጸመን ኢየሱስ ክርስቶስ ገንሸል ፋስጋ ኮይኑ ንርእሱ ብሞት በጃነት መስዋዕት ገይሩ ምስ ኣቕረበ ግና እቲ ድልየት ፍቃድ ኣምላኽ ተፈጸመ መድሓንን ማእከላይን ሊቀ ካህናትን ክኸውን ንዓለም ከኣቱ ከሎ እግዚኣብሔር ስጋ ኣዳለወሉ መዝሙር 40 ቁፅሪ 6 ክሳዕ 9 ዘሎ ዕብራውያን ምዕራፍ 10 ቁፅሪ 5 ክሳዕ 14 ዘሎ ነዝኸውን ሓቂ ድማ እቲ ደነይ ጄምስ ተባሃለ ስኮታዊ ጸሓፋይ ከም ዝስዕብ ገርገሊጽዎ ኣሎ እንሆ ንሱ ዓብ ሊቀ ካህን ክኸውን መፀ ንኡ ብምስዋዕ ንሓጥኣን ሰባት ሓንሳእ ንሓዋሩ ናብ ፍጹም ምእታዊ እምነታዊ ዝምድና ምስ ኣምላኽ ምእንቲ ከእትዎም ድማ ስጋ ተዳለወሉ ኢሉ ኣሎ Danny James D.D. The Death of Christ ዝብል መጽሓፉ ረአይዎ ኢኹም ምናልባሽ ርኢኹም እንተዳኹምኩም ገሊኹም ዘይረአኹም ክትኮኑ ትኽእሉ ኢኹም ነታ ስጋ ኣዳለኻለይ ትብል ዘላ ንስጋ ማርያም እዩ ዝጠቅስ ኢሎም ዝዛረቡ ካብዞም ሰበኽትናትና ኣለዉ ረአይዎ ብዛዕባ ስጋ ማርያም ኣይኮነን ዝዛረብ ዘሎ ኣብቲ ቁፅሪ 10 ምስ በጽሐ ስጋ ኢየሱስ ክርስቶስ ምዃኑ ትተዳለወ ነጊሩና ኣሎ እዚ ሰብኣይ እዚ ከዓ ንሱ ዓብ ሊቀ ካህን ክኸውን መፀ ንኡ ብምስዋዕ ንሓጥኣን ሰባት ሓንሳእ ንሓዋሩ ናብ ፍጹም እምነታዊ ዝምድና ምስ ኣምላኽ ምእንቲ ከእትዎም ድማ ስጋ ተዳለወሉ ንክርስቶስ እዩ ስጋ ተዳልዩሉ ብዛዕባ ስጋ ክርስቶስ እዩ ዝዛረብ ዘሎ ነቲ ኣምላኽ ዘዳለወሉ ስጋ ንኡ ንባዕሉ በጃ ሓጥኣን መስዋዕት ገይሩ ሓንሳእ ኣቕሪቡ ድማ ብኡ ቀደሰና ስለዚ መሰረት ወይ መንጸፍ ቅጽበታዊ ቅድስና ኣመንቲ እቲ ኣብ መስቀል ብምምዋቱ ብመስዋዕታዊ ሞት በጃነት ኢየሱስ ክርስቶስ እተፈጸመ ግብሪ መድሓን እዩ ሐዋርያ ጳውሎስ ድማ እቲ በመስዋዕታዊ ሞት በጃነት እተፈጸመ መንፈስ ቅዱስ ከመይ ገይሩ ኣብ ህይወት ውልቀ ሰባት ናብ ተግባር ከም ዝተርጎሞ ኣብ ቀዳማይ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 6 ቁፅሪ 11 ገሊኹም ከዓ ከማታቶም ነርኩም ግናኸ ብስም ጎይታና ኢየሱስ ክርስቶስን ብመንፈስ ኣምላኽናን ተሓጺብኩምን ኣብ ኣላትና ተቓልና ግሪኽ ኣቕሚጠ ያለኹ ተቐዲስኩምን ኣምቢረ ያለኹ ጸዲቕኩምን ኢኹም ኢሉ ኣፍሊጡ ኣሎ እቲ ናብ ተሓጺብኩም ተተርጊሙ ዘሎ ቃል ካልኣይ ኣካል ብዙሕ ቁፅሪ ቀዳማይ ኤረስቲ እዋን ማእከላይ ዓምዲ ኣመልካቲ ዓንቀጽቲ ኣፖ ሎውኦ ዝበሃል ጽሙር ግሲ እዩ እቲ ኣፖ ዝበሃል ቃል ብፍላይ ምንጻል ካብ ሓደ ተፈሊኻ ምርሓቕ ካብ ሓደ ተፈሊኻ ምንጻል ካብ ሓደ ተፈሊኻ ርሒቕካ ምኽያድ ዘስምዕ ትርጉም ዝህብ መስተዋድዳይ እዩ እቲ ሎውኦ ዝበሃል ቀንዲ ጉንዲ ትግሲ ድማ ወትሩ ነቲ ምሕጻብ ዝብል ትርጉም ሓዚሉ ዝወፍር ግሲ እዩ በዚ መዛርዑዝን ማለት እቲ ዘይተጸመረ ነዚ ትርጉም ዝሓዚሉን ድማ ኣብ ሓድሽ ኪዳን 6 ግዜ ወፊሩ ኣሎ ምሕጻብ ዝብል ትርጉም ሓዚሉ ቶም ጥቕስታት ክንሪኦም ንኽእል ኢና ክልቲኦም ብሓደ ምስ ተጸመሩ ከዓ ሓጺብካ ምጽራይ ሓጺብካ ርስሓት ምጽራይ ሓጺብካ ርኽሰት ምጽራይ ዘስምዕ ትርጉም ዝህብ ግሲ ኣቆሙ በዚ መዛርዑዝን ነዚ ትርጉም ዝሓዚሉን ድማ ካብ ሙሉእ ሓድሽ ኪዳን ኣብ ዝቦታ ዝጥራይ እዩ ወፊሩ ዘሎ እቲ ግሲ ብመልክዕ ቀዳማይ ኤረስቲ እዋን ወፊሩ ምህላው
اتجبر محصاب سب قرنطس اب حلف اوان اب حدا نقطة جزي حنسا نحوارو خم تجبره اتسواسو ينقرالو اتقسم ملك ماكلاي عمد وفير مهلا ورما وي بقطتاوي ماكلاي وي كا دايركت ماكلاي نسخاتكم نبعلوكم حسبكم وي دما خمتي اب جبر حواريات اسران كلتن قصر 16 خوينو وزلو بزي قطتاو ماكلاي مالت indirect middle حسيبكم اصرخم كسمع يكالو مخانو تسواسو ينقر الله اتسواسو زي خلعي زسمع ترجم حزيلو نتخلعي زسمع ترجم حزيلو وفيرو زوفر غيركا خوصد كله نسخاتكم كتحصبوا فقدكم زبل حساب اذهب ابتقداس سرح منفس قدس فقاد جزارسم تحبابيرو مخانو دما يرئي اتفقاد جزارسم تحبابار مسكون خا منفس املخ حصبم ابي إساياس حدا 16 مزمور 51 قصر 7 إرمياس 4 قصر 14 تيتوس 3 قصر 5 أملاخنا خنريو نخلينا اتقص بملك عملكات عنكس وفير مهلاو خا اتم سب قرنطس تحسبم مخانم نهواريا باولوس جهود كوين زرآيو زنبرخون حق مخان سواسو ينقرالو اتتقدسكم تترجمو زلو قال دما كلاي اكل بزح قصري قداماي ارس اوان تجبرآوي عمد عملكات عنكس يزلو تقدم زرانايو هاغيازو زبحال قسيو قسزها مقداس مصراي من صحازه سمع ترجم زبي حلف ليك غيديه تقم قدقم زرانايوم تقص بملك قداماي ارس اوان وفيرو مهلاو تجبر محصاب وجبر مقداس سب قرنطس اب حلف اوان اب حدا نقطه جزي حنسا نحوارو خم تجبر ينغرنا الله اتقسي بملكه تجبرآوي عمد وفير مهلاو دما نتجبر مقداس اب تمسب قرنطس كال اكل كم زغبرو اتسواسو ينغرنا الله نتجبر مقداس من كم زغبرو دما حواريا باولس بسم غويتانا يسوع كريستوسن بمنفس املاخنان الو اغهيدو الله اتقص بملك عملكات عنكس وفير مهلاو خا اتم سب قرنطس تقدسم مخانم نحواريا باولس جهود كوين زرآيو زنبرخون حق مخانو اتسواسو ينقرالو سلازي قصبتاو قدسنا آمنتي بتأمس قل التفصمي مسوعتاو مت بجانة يسوس كريستوسن بتنو اب هيوت زآمن والكسبات اب تكبار زترقومو منفس قدسنيو زفتصم اتصديقكم زبل حلف إليو كخيد إيه حدا عينة سواسي زلوه أبزي حلف إليو كخيد إيه بتاب زعبات صدقة الزارب حلفيا أخيد الله هواريا باولوس نزي قصبتها وقدسنا أزي أبتقدم أي معراف إذا قدسان قرنطس زي صحف اللهم ملختون أب قصر خلته نتام أب قرنطس نتا أب قرنطس زلا محبر أملاخ بكروسوس يس التقدسو رأي وايقمه هيجياس مونويس إن كريستو يسوع قدسان مخان التصوعو أب كل سفرة اب اومن ابانان سم غويتانا يسوس مزصو عزبلو كلاتهم ايلو غليصو الله اتناب التقدسو تترجمو زلو قال حتي انفاتاي بزح قصري تبعتاي صوتا فصم كتوت اوان تغبرآوي عمد اي وسانايوت غساو قصل نساتا هاغيازو اتبل نريا زلنا قسي يا اتقسا وقصل بملكع فصم كتوت اوان وفير مهلا ودما اتقبر مقداس قدم قبر تقند قسي اتمولو حساب كم التقبر اتسواسو ينقر الله ابرسي دما اتقبر مقداس حنسا اب حد حلف نقطة قزية مستقبره وصيتو بقصالي قيمو صنيعون ينبر مهلاو تسواسو ينقرالو اتقصا وقصل بملكعه
تجبر أو عمد وفير مهلاو خا نتجبر مقدس أبتم سبات أبتم سب كرنتوس زجبر خلق أكل مخانو يتسواسو ينجر الله أتي أبتقدم أي حرق محبر تترجمو زلا تي إكليسيا إز بهالكال أكوب هلاوي سلزخونه ويكا إز a collective substantive تتقدسو تترجمو زلا قصاو غصل بمزارع بزح قصر خم زلا دما نغلب الله أتي هاجي يزوز بهال قص دما أبزعودن بابزي بهري إتا محبر أملخ أب كريستوس يسوس التقدس مخانو خنجر إيو أو وفير زلا انتاي تنشر ناتا بهري انتاي بهرتا محبر انتاي قدما وشت كريستوس يسوس زلو زبلي مصيت بهري ازغلصا اتما كريستوس يسوس اب وشت كريستوس يسوس بمخانم التقدسو ات بكريستوس يسوس تترجم زلو ان كريستو يسوس بهال حرقما اب كريستوس يسوس وي اب وشت كريستوس يسوس زترجم مستواددا وحرق صفحي ايو اتم سب قرنتوس دما اب وشت كريستوس يسوس اتيومن تسويرومن سلازنبريم تقدسهم اتجبر مقداس زفصم البوتا وي صفحي اب وشت كريستوس يسوس طراي ايو از درجه قدسنا زي خا اتقصبتاو قدسنا ايو بز درجه قصبتاو قدسنا زدما نفس وكف بحقي بكريستوس يسوس زامنه حقنيا اماني اب كريستوس يسوس التقدس ايو اب وشت كريستوس بمخانو دما تمقالة املاخاو بهاري كوينو ايو قدام كلاي بيتروس معراف 1 قدر 3 4 اتوم التصوع امنتي اب صفحي وشت كريستوس بمهلاوم التقدسيهم حواريا باولوس ابتي موداتا اتي معراف ون اتو قصبتاو قدسنا امنتي اب وشت كريستوس بمخان كم زفصم اب قداماي قرنتوس معراف 1 قطر 30 حدن كم زصعب يرغلي صو انه كناخي اتصحف زمكح باغزيابير يمكح زبله ما انت خفصم نسخاتكم كابو ابتي نقلبلو ابت تغرينيانا نيو وسيد والله كريستوس يسوس بلغن ابتي الو ان كريستو يسوس خاب املخ نصبب نصدقن مقداسن مدحنن زخونلنا كريستوس يسوس يخوم حجي نابتي قدميت بمسغارو دتا كريستوس يسوس تبل اتن سنسلت قالات ابتي نزبل ابتي خاب املخ يلون اب نعمل እግዚአብሔር አቦ ዘመልክት ዘሎ ይዝመስል ዝትርጉም ትግርኛና ገንታ አብቲ ምስበለ ኢን ክርስቶ ኢየሱስ አብቲ ክርስቶስ ኢየሱስ ዝብል ሓረግ አብኡ ከም ዘሎ ተዳቅሊብናሉ ኣብ ውሽጢ ክርስቶስ ኢየሱስ ይዛረብ ከም ዘሎ ጉሁድ ኮይኑ የርእየና ማለት እዩ እዚ ምቅዳስ ማለት ተተርጉሙ ዘሎ ሃግያ ዝኦ ዝበሃል ቃል እዚ ከዓ كم تقدم تحبير زلو مقداس مالت منصح وي مصراي زبل ترجم زب قالي حتيات وي رخصت كل التامرات الله قداماي غبننينت كوينو قداماي امر حتيات غبننينت وي كاغيلت كوينو كابو مسواتاو متبجانت تقدسنا انا تم تقصتا امبيره مالخو اتخالاي امرو دما خالاي امر حتياتك مرصح وي مركاس كوينو كابو دما بتقداس سرح منفس قدس انا ابتوش طاوي سبنا تقدسنا وي صرينا وي نصينا سلازي حتيات كل تامر الله حدا جيلتي خلاي كان ديفايلمنت مالتي كاب كل تي خا صرينا انا ابرسي دما ات مقداس تترجم زل قال نزخونه يخون سب وي نجر ناغلغلوت املاح وفيخه بمهاب مفلايك قلص يزوتر ايو ابزعمي من اي زلنا حرق زدما سلستيوم امرات ات مقداس تترجم زلو هاجيا زو زبهال قال تتاميرم الله تا محبر املاح حبرت اتم
ገበነኝነቶም በመስዋዕታው ሞት በጃነት ኢየሱስ ክርስቶስ እተኸፍለሎም ውሽጣው ርኽሰቶም በቲ ሓጻቢ ስራሕ መንፈስ ቅዱስ ተሓጺቡ ጸሪሎም እተቀደሱ ፍሉይ ጥሪት አምላኽ ዝኾኑ ህዝቢ ክኾኑ ንአምላኽን አገልግሎቱን እተፈለዩ እያ ዚያታ ማሕበር ሕብረት ናይ ዚያቶም እያ ስለዚህ እግዚአብሔር አቦ ንአመንቲ ክርስቲያናት በቲ በመስዋዕታው ሞት በጃነት ኢየሱስ ክርስቶስ አብ መስቀል እተፈጸመን በቲ ቀዳሲ ስራሕ መንፈስ ቅዱስን ቀዲሱና እዩ እጃም ሰባት ድማ ነቲ እግዚአብሔር ዘዳለዎ ቅድስና በኢየሱስ ክርስቶስ አሚንና ክንቅበሎ ጥራይ እዩ ከም ጥቅስታት አውም ቢረዮም ኣለኹ ስለዚህ ተቀጽበታው ቅድስና ብኸምዝ ወዲየ ያለኹ ብርህት ኮይናትልኩም ክትከውን ተስፋ ገብር ናብ ተኸላይት ክኸይደ ማዕባል ቅድስና progressive sanctification ተባሂሉ ይጽዋዕ እዚ ዓባይ ወይ ማዕባል ቅድስና እዚ ድማ ብሰለስተ መንገድታት እዩ ኣብ ህይወት አመንቲ ዝግለጽ ንሳቶም ድማ አማንን አምላኽ እንተተገዝአ አማን በኃይል መንፈስ ቅዱስ ካብ ኃይል ኃጢአት ክፍታሕ ከሎ አማን ብጸጋ ክዓቢ ከሎ እዮም እቲ ጸሓፋይ መልእኽቲ ዕብራውያን ብዛዕባ እቲ ማዕባል ቅድስና ነግረና ከሎ ዕብራውያን ምዕራፍ 12 ቁጥሪ 14 ብዘይ ቅድስና ሓደ እኳ ንእግዚአብሔር ኣይክርእዮን እሞ ንቅድስናን ንሰላም ምስ ኩሉ ሰብን ሰዓብወን ኢሉ ጽሒፉ ኣሎ ሐዋርያ ጳውሎስ ድማ እቲ ማዕባል ቅድስና አመንቲ ነቲ እግዚአብሔር ኣብ ውሽጦም ዝገብሮ ድልየትን ግብርን ተሓባቢሮም ምዃኑ ዝፍጸም ኣብታን ቅዱሳን ፊልጵ ዝጽሓፈሎም መልእኽቲ ፊልጵ ምዕራፍ 2 ቁጥሪ 12-13 ደጊም አቱም ፍቁራተይ እቲ ምእንቲ ጽቡቕ ፍቃዱ ኢሉ አባኻትኩም ድልየትን ግብርን ዝገብርሲ አምላኽ እሞ ከየለኹ ግዳእት ዝበዝሕ እምበር ከለኹ ጥራይ ዘይኮነ ከምቲ ኩሉ ሰዓት ተኣዘዝኩም ብፍርሃትን ራዕድን ንምድሓንኩም ፈጽሙ እታ ቅድስና ትብል ቃል ኣይኮነን ተጠቒምንላ ዘሎ እቲ ማዕባሊ ኣምር ምድሓን እዩ ኣብዚ ዘሎ እቲ ካልእ ገጽ ናይቲ ማዕባሊ ኣምር ቅድስና እዩ ብፍርሃትን ራዕድን ንምድሓንኩም ወይ ንቅድስናኩም ፈጽሙ ጀሚሩ ኣሎ ጉዕዞ ግን ኣይተደምደመን ሐዋርያ ጳውሎስ ነዚ ማዕባል ቅድስና ኣብታን ቅዱሳን ቆሮንቶስ ዝጽሓፈሎም ካልኣይቲ መልእኽቱ እውን ኣስፊሕ ገሊጽዎ ኣሎ ኣብ ካልኣይ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 6 ቁጥሪ 14 ክሳዕ ምዕራፍ 7 ቁጥሪ 1 ዘሎ ኣብዚ ክፍሉ ጽሑፍ እዚ እቲ ማዕባል ቅድስና ኣብ ህይወት ኣመንቲ ክውን ንክኸውን بخايدانا خاب عالم كنفلين كنوصن عزيزنا الله أبروسي دما بتمعبال قدسنا أبتغي معرف شو عاد تقصر حده بفرهات أملاك قدسنا إننا ملانا كابتي نسجان نمنفسن زركس زبل كل رخصة رئيسنا ننسه إلو معدنا أبزت قصص كل تجسات يتمعبال قدسنا نجيرنا الله بتحدى وجنو كابتن سجان منفسن زركس زبل كل رئيسنا ننسه إلو كابزت أبكنا زبل رئيسنا منصح مخانو حبيرنا الله معبال قدسنا كابزت أبكنان كابزل جبنان رئيسنا منصح مخانو نجيرنا الله اتننصح تترجمو زلوك على أبزي كاتاريس سؤمن زبال قال قدامي أكل بزح قصري قدامي إرس وان جبيرا وعمد تقول أو عنكس اتي كاتاريزو زبال قصيو زقصو زرما مصراي ويمنصح زسمع ترجم زهب قصيو بزمزار عزن نزو ترجم زحازيلن كاب حدش كدان عسران تشعتن قزي وفيرو الله إزي أوريتت انتاي قصي إزخاء مسلسل وي ممل مال أتاخلتي وي قرب كقلت زوفر زنبارة قصي
حدا قرب ويكا حدا أتاخلتي كم تزدل خون كدلي خلها زيد الله أنفرات ويكا زيد الله عينت زموت الله انت دا خوين ويكا زخونا يخون الناس انسال تدليو عينت كرسي ململ اتي تخلي ويكا اتقوم كمزي خمز هلو إخا تقبر سلاز نحيون خقلس يوم تكامل سنبارو بزا أمرو إزد ما هواريا يوهنس نت يسوس كروستوس زمهارو مهرا خد صحفة خلا أوانجيل يوهنس معرف عصرتو حمشته أب قطر خلته نتا أباي زلو فرزي فر زبلج أنفر يرحقو نت فرز فر زبلجنا عزيم انت غفري يسريو نغلو بلو كاتايري أوتو يسريو يململو يصلصلو زسمع حساب إذهبنا زلو حواريا باولس دمان جزا رسو مسب كورنثوس صنبيرو رأسنا ننصح قبل إيتتقيم اللو زلم سلازي اتزاسمع حساب كابز لقبكا كابز تقمكا كابز تبككا نقوة سيخانا بسرحكا توفر كلها أفكا خفيتكا تزارب كلها كتنبر كلها من نبابرخا مستمس سبات زهل وكا عينت موسع ويمقوار من رخاب بزغونا يخون كتاب كنا كاب زغل عينت رسحات ويرخصت رأسنا ننسه بتغلاي وقنو دما اتي زعبين زوسخن افتصمنا ابيل زقسقسن عينت قدسنا مخانو بفرهات املاح قدسنا انا ملأنا إلو افلطنا ننسه لنا الله بفرهات املاح قدسنا انا ملأنا إلونا الله اتانا ملأنا تترجيما زلا قال ابزين ابي تلون تبهال قال يا حت سماياي بزح قصري تبعتاي صوتا هلوي اوان غبيراوي عمد يوسانا يوت قساو قصلتي ابي تلاو زبهال قسيو اتي بقدمة تبقى تلقي بزل ابي زبهال اكال تقال اب لعلي اب رئيس زسمع ترقم زب مستواد دائم اتتلاو زبهال كندي قند تقصد ما مملأ مفصام غبير كام غير كام مفصام عيغا مفصام عيغا مززام زسمع ترقم زب قسي كلتيام بحدا مستتصمر ما ملو بملو مفصام ملو بملو مقبار ويكا غبير كام مفصام عيغا مودع ويكا غير كام مززام زسمع ترقم زهب قسي اقومو بس ما زارع حزن نزت ترجم زحازيلن دما بحدش كدان 10 غزي وفير الله اتم قالات اتم تقصتات مرآيوم ان مستوعل ترجم تقال ازيم حجستي يخوني يوم جن تغزينا سلازي يفقدلنا ايكن ريوم ني جن رأيوم يخم بوحدو اتناي فيليب معراف حدا قصري شدشت زلو رأي ويخمه اب قدامي بيتروس معراف حمشت قطري تشعت زلخ ريخم النصاصر وإخم اتقدسنا نا تترجمو زلو هاجي يسو نين زبهال قال دما حت صعداي نصل قصري انستي تصوتا اي وسانايوت سن يتي هاجيو سوني زبهال سمي زو سم زدما قدسنا نصهنا كبر نصهنا ግርማዊ ቅድስና እጹብ ንጽህና ዘስምዕ ትርጉም ዝህብ ስሚ በዝመዛርዑ ዝን ነዚ ትርጉም ዝሓዚሉንካ ኣብ ሙሉእ ሓድሽ ኪዳን 3 ግዜ ይወፊሩ ዘሎ ኣብዚያ ሕጂ ዝረኸብናያ ኸላይ ቆሮንጦስ ኣሎ ኣብ ሮሜ ምዕራፍ 1 ቁፅሪ 4 ኣሎ ኣብ ቀዳማይ ተሰሎንቄ ምዕራፍ 3 ቁፅሪ 13 ከዓ ኣሎ ካብቲ ቅዱስ ዝትርጎም ወይ ንጹህ ዝትርጎም ሃጊዮስ ዝበሃል ኣብ ሓድሽ ኪዳን ብዙሕ ግዜ ወፊሩ ዘሎ ቅጽል ዝመፀ ስም ድማ እዩ እቲ ኤፒ ተለኦ ዝበሃል ግሲ ከምቲ ቅድም ተገሊጹ ዘሎ ምፍጻም ምዝዛም ኣብ መወዳእታ ምብጻሕ ነቲ እተጀመረ ብቐጻሊ ጸኒዕካ እናገበርካ ምፍጻም ዘስምዕ ትርጉም ዝህብ ግሲ እዩ
اتقصاوي قصل بملكع هلو اوان وفير مهلاو دما آمنتي بقصالي سانيعم إنا دفون إنا وسخون مالت aggressive and progressive زقبروا قبر مفتصام ينقر مهلاو اتسواسو ينقرالو اتقصاوي قصل بملكع قبيراوي عمد وفير مهلاو دما اتوم آمنت بعلاتهم انكيلومن نتيفهم قبر مفتصام إنا قبروا زقبروا قبر مفتصام ينقر مهلاو اتسواسو ينقر الله سلازي اتي قبري قدسنا مملع قصال قعزون إنا معبلن إنا وسخن زخيدن مخانو قهود إيو زي مستابك دمايت سلونك معراف سلسته قصر عسرتو سلسته زلن مستي أبي روميا معراف حاد قصر أربعة زلن فيليبي معراف حاد قصر شديشة زلن نرنا ساطره آمنتي بقصال صنعنا دد حرقتي معبال قدسنا إنا صعبنا بقصال بقدسنا النعبنا أفصامي أبيلنا خندف كم زلنا دما يو زنقر زلو لك أقمت أماتي أبي زلواويان زلو كم تأنا فتصم زغون كسخاتكم كافتصمان كونوا زبل زلواويان عسران شدشتن كم تي أب سماي زلو أبهم فتصم زغون فتصمان كونوا زبل أماتي وسزلو معرفة حمشته زيارة أي وايهم قصر بعن شمونتن إلى الله قصر بعن كبر بعن أربعة جميلكم رأي وايكم تاتقصي رقصنيا كون كريا كلهم أبقدم أي بيتروس معرف حدا قصر عصرته شدشته كم تأنا قدس زغون كوس خاتكم كقدسان كون زبل مالتي نزد ما خاب كل ناي سجان ناي منفسن رخصة زمت حصوتن متلالن مهر حصوتن رأسنا إنا فلنا دد حرت تعيم مهرو بقصال صنعنا الناس عبنا إنا إن قبرو أتم تقصتات أبو أمبير يوم الله مار أفتسامي أبيلو بقصال زعبين زمعبلن زقسقسن عينت قعزو عبيت قدسنا إذ نقرنا زلو اتمع بالقدسنا دما نمنفسن نفسن سجان كابزر كزبل كل رأس خاننا نصحنا بفرحات أملاح قدسنا إنا فتصمنا لو قعزو كريستنا فتصمنا لو قعزو كريستنا هوريا باولوس نزحق زي أبتان قدسان تسولونكي صحف لهم قدامي يتملقتم معراف حمشته قصر عسران سلسان عسران أربعة أملاح سلام بعلوخا نقول لنتناخم يقدسو بتمسات يسوع كريستوس بزل منفسكم نفسكم وقت اللوم تقبعتا أرمكم عن بوعكم نفسكم سقاكم بزي من كركب يتحلو تصوعكم زلو أمون إيو نسوون كقبر إيلو قليس الله الله بخمس ودي أي الله تاسعتي حنت دقيقة زلاتني قرب جزيق والصديق ودعنا ذات مرتزية فتسامي قدسنا perfect sanctification way خبرت مالت glorification تباهيلو يسوع ازي فتسامي قدسنا way كبرنت ازي خا آمنتي فتسيمنا خاب هلون حتيات دحنا بخبرنا مثل رأي كريستوس تلويتنا نإن لبس خبر غيز قلص مدمدم تا درجة قدسنا هلون حتيات تبل رأي واقم presence كاب هلون حتيات دحنا እግዚአብሔር بخل مثل ودو يسوع كريستوس كنمثل كم صوعنا دما قدم تزاتينا لنا تم تقصتات ابن بيريوم اللهم ابزي عميمنا يزلنا خفل صحف زدما حواريا يوحنس ابتي اب مسات كريستوس نوخ نمثل مخنا ابت زحلف غزي زرعنا يوم ابز معراف 3 اب قطر 2 اتم فقراتي حج ولد املاخنا انتي كم نخون كاغنا ايتغلصن نسوم زغلص غنا كم تازلوا وخنريا انامو نوخ من نمثل نفلت اللونا إلو نجيرنا الله أفزعمي من أي زلنا حرق زلما كم تنسو نسوه زخانة رؤسيا نتصح الله إلو أتي بمسعات كريستوس نكريستوس كمثل تصفاز الله وأماني
أبزهلو أوان ويهلو الزمن ويابزا مدراوي تيوتو إزياء بتمع بالقدسنا نرؤسو بمنصاهو مخانو الزلل أفليتنا الله أتي نرؤسو ينصحالو تترجي مزلو هاجني زي هي أوتون زبها الحرقريخ سالساي أكل نصل قصري هلو أوان قبيرا وعمد عملكات عنكت نايتي هاجني زي أو زبها القصص حاز حرق مخانو قدم أصنعنا يو اللونا سلازي نفس وكف كاب أملاخ التولدن أبكال أي مسات يسوس كريستوس نكريستوس كمسل أبو تصفى زلوان أماني كم تكريستوس نتصه زخوانه نسوون حجي أبزهلو أوان إزي بمعبال قدسنا نرؤسو ينصه كم زلو أفليتنا الله إجزي أبيهر أملاخ مسجن أبزي أخت أخلن يا